السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم بالدرس 15 من سلسلة كورس المحادثة والجمل باللغة الألمانية. حطونا like ومتابعة ودفتر وقلم جيبوا مشان تكتبوا أول بأول. يلا نبلش، بسم الله. Ich bin wütend. Ich bin wütend. Wütend يعني غاضب، يعني أنا أكون غاضب. Ich bin wütend. Ich bin wütend. Ich bin wach. Ich bin wach يعني أنا مستيقظ. حرف ال CH بس تيجي قبل حرف ال A نلفظها خ، تمام. Ich bin wach. Ich bin einverstanden. Ich bin einverstanden يعني أنا موافق. Ich bin einverstanden. Ich bin ratlos. Ich bin ratlos يعني إنه أنا في الحيرة يعني. Ich bin ratlos. Ich bin ruhig. Ich bin ruhig يعني أنا هادي أو هادئ. الحرف ال H بس تجي قبل حرف الحرف صوتي مع ruhig، ruhig، تمام. وحرف ال E وال G آخر شي تنفس شين. شوف ruhig. Ich bin ruhig يعني أنا هادي. Ich bin interessiert. Ich bin interessiert. Ich bin interessiert يعني أنا مهتم. Interessiert. Ich bin pleite. Ich bin pleite يعني أنا مفلس، تمام. كتير ناس آخر الشهر بيقولوها. Ich bin pleite. Ich bin passiv. Ich bin passiv يعني أنا أكون سلبي. Ich bin passiv. Ich bin pünktlich. Ich bin pünktlich يعني إنه مثل أنا دقيق بالمواعيد. Unpünktlich بكون عكسه، غير دقيق، تمام. Ich bin pünktlich يعني أنا دقيق، تمام. Ich bin pünktlich. Ich bin fertig. Ich bin fertig يعني أنا جاهز أو مستعد. Fer حرف ال R بس تيجي قبل حرف صوتي ما بنلفظه، أو ال R خفيف. Fertig، تمام. ال E وال G تنفس ش آخر شي. Fertig. Ich bin fertig يعني إنه أنا مستعد أو جاهز. تمام، بتيجي إنه أنا يعني انتهيت مثلا، تمام. سجلوه على الدفتر، ودائما ادعوا لنا دعوة حلوة. وإذا أنت وصلت لآخر فيديو حط لنا تم تم مرتين. والله يعطيكم العافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.